ننتقل الآن إلى الدقيقة 29 من الحلقة 7. يقول كمال الحيدري: يجد ذلك أبدا. نعم، قد يذهبون إلى رواية هنا وإلى رواية هناك، وهذه الرواية ضعيفة السند أو غير مقبولة أو مرفوضة أو لها معارض، أو عندما تعرض على كتاب الله ساقطة عن الاعتبار، أو يذهبون إلى بعض الناس وبعض الكتاب ويقرؤون أسماء كتب لم يسمع بها أحد. أنا أقول إذا أرادوا أن ينقلوا كلاما من علماء مدرسة أهل البيت لابد أن يستندوا إلى من؟ يستندوا إلى أعلام مدرسة أهل البيت. لا كل من كتب كتابا في مدرسة أهل البيت يعتمد عليه، ولا كل من يخرج على فضائيات مدرسة أهل البيت يمكن الاعتماد على كلامه حتى يقول يمينا ويسارا ويذهب يشرق ويغرب أبدا. أنتم إذا أردتم أن تسندوا إلينا شيئا، المنطق المنهج العلمي الصحيح يقتضي أن تراجعوا ماذا؟ أن تراجعوا أولا أمهات كتبنا. أقول كمال الحيدري قال أنه يجب الاستدلال عليه من أمهات كتبهم، وهو يستدل بكتب لا قيمة علمية لها، من بينها كتب محي الدين ابن عربي، إضافة إلى تدليسه عندما نسب كتاب فرائد السمطين لأهل السنة والجماعة. فهل من المنطق أو من المنهج العلمي الصحيح أن تستدل بكتاب شيعي على أساس أنه كتاب سني؟